يا اخي أنا لازم اشوف لي حل ويا ابوي، حسرة عليه يقعد اذا ما يطلع له سالفة وياي. يا اخي ما يصير هيك، والله ما يصير. كون تحمله الى ابو خيمة. انا راح اروح بعد للبيت ارتاح. بكريكه، هاي المحفظة مالتك، انت ما تقول لي اليوم شبيك دايو؟ امشي خليني اوصلك للبيت. ابو تريكه، كم مرة انا منعت من الشعراوي؟ بعد هاي اخر مرة اشوفك تمشي وياه. وين؟ الشعراوي اعتبره اكثر من اخوي. تركي، خذوا راحتكم، انا راح اروح. عندك طب هنا، امشي اطلع برا، اطلع برا، اشوفك هنا، امشي اطلع، اطلع بعدك تجي هنا. لا جدو، لا جدو، جدو. عليك كل هذا التعب اللي تعبت عليك وربيتك وكبرتك تطردني؟ على الاقل اعطيني بطانيه تغطى بيها. امير، روح جيب له بطانيه وخلينا نخلص من يمه. وين ليه جايب لنا نص بطانيه؟ ابوي هذا نص، ومن تكبر اعطيك النص الثاني.